العقل سارح في وسط بير مظلم بلا قاع دارع. مقبور حي سلاش ميت على حساب الريف اللي واخد، بارادوكس اللي واقع، الخلاص اللي دافع. السعاية النور فاعل الحياة بلا نور متارك، الحيوط بالدماغ فارع. هرتشينين دوني تقاق مضاد العين، حلوم دعمات صاورت سيرفو تشوف فاراك. تايا ما طرمش النم لا داز الوقت الهم عليك نازل النهار ما طالع. الشكوى تحت ما سامع. من مور الإضراب على الطعام، المدير د الحبس حول حياتنا للجحيم. الماكلة ولات كتجينا فيها نص د القدر اللي كان. دخلنا للمرحلة اللي بدينا كندوبو فيها بالشهور. الجوع تياكل في الحمنة والملل كيتقب في رواحنا. كنت نقدر نتسطا كون بقيت كنسول راسي واش نقدر نصبر على الجوع والمرض، ولكن سيدي ربي وحدو اللي مطالع على الغيب. كنت عارف باللي الا جبت في بلاصتي ما كنتحركش غادي نجيبها في صحتي. داكشي علاش كنمشي ونجي في السيلون باش نبقى شاد وما يديرش الزمان في صحتي شي عله. كان يقدر يزرب عليا الهوا الفاسد، المعاناة النفسية وحريق الأعصاب، كون ما خديتش قرار نبوجي من قبل. هادي نقطة في صالحي وجبتها لاصقة. دازت شهرين باش لاحونا في هاد القبور الخانقة والمعفنة بالعرق وريحة الطواليت والسيما. كتطلع معاك الريحة كتبغي تلوح كرشك على برا. داز الصيف وجات الشتوى، وهنا في تازمامارت ما كاين لا خريف رومانسي ولا ربيع د العشاق. شهرين د الشمس الحارقة و10 شهور د البرد القاطع. كيف غندير مع هاد السمر وفي راس مالي جوج مانطات مشرقين وبياصة؟ حوايج الصوف ما كان كسابهمش، والحميمة عنده حيلة كيف يطاكي على السم د البرد. يا ربي تعطيني الصبر اللي ما يضبر، وقوي إيماني باش نقدر نسلك من هاد الموجة ونحط رجلي في البر. من نهار وصلت لتازمامارت وانا كنعصر دماغي باش نلقى شي طريقة كيف نتواصل مع مراتي خديجة. حتى جا داك النهار اللي خديت فيه قرار باش ندوي مع الجارديان اللي متعاطف معايا. خونا قبل بلا ما يتردد جاب لي ورقة والسيلو وشمعة وقيدة. كتبت جوج د البريات، وحدة لمراتي والاخرى للدكتور اللي خدامة عنده. تصيفطوا البريات للرباط وبقيت كنتسنى فوق مجمر حامي. لا بغيتو تعرفوا شنو كتبت لمراتي غادي نقرا لكم. كنكتب لك من تازمامارت بين قصر السوق وميدلت. راني مسجون ليل ونهار في سيلون ضيق مظلم وفرعان الرطوبة. كل شيء هنا منه، حتى من الشمس والهواء النقي. ما كانش كيصحاب لي بلي غادي يجيبونا في طيارة بحال الكوليات، العصابة على العين والمينوط في اليد. على حساب الهضرة اللي وصلاتنا الأوامر تعطات من الفوق وجابونا خبية في السر. مازال ما عرفناش شنو السبب ديال هاد الدفنة على غفلة. عارفك غادا تكون مشوشة بزاف. ربي كبير غير زيد في الصبر. الجارديان راه ريسكا على قبلي، ضروري تعطيه فلوس باش يجيب لي معاه الماكلة والدواء. هنا راه المجاعة دايرة حالة وما كاين لا طبيب لا دواء. راه الجارديان صاحبي وثيقة، بكى كاع فاش شافني في ديك الحالة. كنبوسكم كاملين، تهلاي في الدراري وما تقنطيش من رحمة الله.
وما تهزش لي الهم. انا قادر نصبر على اي حاجه. اسمح لي على الخطره السيلون المظلم. كانت هذه هي البريه اللي صيفط لخديجه. مور سيمانه وصلني الجواب. تأثرت لدرجه انني بديت كنترعد بحال شي ورقه كيلعب بها الريح. عيني غرقوا وسط الدموع وما قدرتش نقرا البريه. كان الجواب شبعان محنة، نصائح، دعاويد الخير وخبار الدراري. وانا كنقرا في هذا الشيء حسيت بشي براد ديال الاتقاد النفس دكات لي. دوزه ديال الامال سرات لي مع دمي. هاد القضيه من بين الحوايج اللي خلاوني حسكا معاهم في هاد الجايحه فين مليوحين. البريه كان فيها شي فلوس، الشي اللي خلاني نشري بزاف د اللعيبات على طريق الغارديان، دوايات، تمر، اطرود الزيت والقارو. خورتها فهادي كنسمم راسي وخلاص. الخوت اللي معايا في الكاشو عاودت لهم على الفيلم، قريت لهم حتى البرا وداكشي اللي جا فيها. كاين اللي تصدموا منهم اللي استغل القضيه باش يطلب شي سيرفيس من عند خونا الغارديان، الرجوله اللي تشجع باش يدير شي رحله اخرى مور شي سيمانات، سيرتو فاش سمع العاقل اللي عرضوا عليه الخوت. ولكن الحياه شحال ما دارت معاك زوين كتجي واحد النار وكتعطيك بالظهر. وهنا كندوي على القنيه اللي قناو الغارديانات الاخرين على عشيرنا اللي كيدير معانا المزيان. قالوا المدير ونصبوا ليه فخ في المحطه الطرقيه ديال الريش. عشيرنا ما عرف باش تبلا. فاش وقفوا عليه في المحطه هز مع داكشي اللي وصاو عليه الخوت. شدوه قيطي، ضرب فيها 60 يوم د الحبس وعطاوه التقاعد النسبي. داكشي اللي وقع عليه كانت حاجه اللي كتضر بزاف صراحه. المشيه ديالو كانت خساره كبيره خربقاتني ديال بصح. واعتبرت هادشي اللي جرى اول كارثه وقعت لي هنا في تازمامارت. هادشي خلى الغارديانات حاضين جنابهم. زيد عليها الغدا اللي ولينا كنتحرموا منه في كل مره بسبب شي تخرميزه لا علاقه. الغارديانات كانوا باغين منا نسمعوا كلامهم بلا نقاش، واللي طلب شي حاجه سوا كان واحد ولا جماعه العقوبه القاسيه كتخلي ضاربونا، لا ماكله لا شراب لمده ديال 4 ايام. واش كان فراسهم باللي ما كاين حتى شي قانون يقدر يحرم المسجون من الماكله؟ كاين اللي جاهل بهاد القضيه، ولكن كاين اللي كان عارف. والحجه عندهم هي حنا غير تنطبقوا داكشي اللي وصانا عليه المدير. المدير فامبير كيمص الدم ديالنا، والهدف ديالو هو يقتلنا على مهله. فاش جراو على خونا تعطات الاوامر للغارديانات باش يزيروا الصمته، ما يدويو معانا ما يقربوا لينا. وهكا ولات العلاقه بيننا وبينهم لشهور طاحنه. ما بقى كيوصلنا اخبار ولا من قريب يدي ما يعاود علينا. بنادم زاد كيدوب وبانوا العظام شي وحدين فينا، كحالو الوجود شي خوت وخا الشمس ما كدورش بينا. كاين اللي تخرق مليه وجهو صفار ديال بصح. المرض هلك الصحة بزاف د الخوت، لا دوا يشفي الحال ولا طبيب يداوينا. توسخنا وشعرنا شعكك، اللحية كلات وجهنا والضرات حروف وسط غابة. دازت علينا 6 شهور في تازمامارت، ولفت نتواصل من مور الحيوط مع ناس ما عمري شفتهم ولا عرفتهم من قبل. كنا كنميزو بعضياتنا غير بالصوت، وكل واحد كيتخايل مول الصوت كيف داير وشحال من مرة عورناها. حيت كاين اللي تيبان لك صوتو غليظ وبان من بعد باللي راه قصير، عكس ما كان تيصحاب لينا. طول ديال المدة خلانا نعرفو الطبايع ديال بعضياتنا. كاين اللي سكوتي، اللي مديبريمي، اللي ناشط، صحاب الهضره، النعاسه. واخا كانوا دايرين بين 4 د الحيوط
ولكن كنت كنعرف بنادم غير من الكحبه ديالو والطريقه كيف كيعطس. في الاول كل واحد فينا كان تيبغي يبين غير داك الكوتي الزوين فيه وتيدير كل ما في جهده باش يغطي على الكوتي الخايب اللي غادي يتفرش من بعد مع الوقت، حيتاش حتى حد ما معصوم من الغلط. الكاشو عندنا كان فيه بنادم مخلط ما بين اللي بخير واللي مريض في دماغه، اللي مكالمي واللي دافع الجبهه. كاين صحاب التفاؤل اللي كيتسناو شي عفو ولا معجزه، وكاين صحاب التشاؤم اللي ما كيتسناو حتى لعبه. منا اللي مسكت الماطر ما كيدويش، ما فيه اللي يضيع طاقته د الهضره. ويمكن هادو اللي خسروا بزاف بسبب هاد النظره الغالطه اللي كانت عندهم. في المقابل كاين صحاب الهضري اللي كيقتلوا الوقت وكيسرعوا الزمان. الاغلبيه فينا كان شاد الزكر مع الريوس السخونه اللي هما الكارديانات. قليل فينا اللي كان كيفك معاهم وحايلو بلاتي هي احسن. المحابسيه اللي من العروبيه كانوا كتر من ولاد المدينه. كاين اللي مازال جون ناقصه تجربه، وكاين اللي ساستهم الدنيا. الفرق في العمر كان سبب في بزاف الصداعات على قبل التنظيم والقرارات اللي خصهم يتخادوا بالجماعه. مطايفه بين جوج الاجيال خلات الثقه بيناتنا بحال شي قربه متقوبه. من بين الروينه اللي كانت في تازمامارت هي خيلوطه ديال صحاب الطيران مع الموشات، زيد عليها الضباط مع ضباط الصف. الضباط كانوا يرفضوا يتعاملوا معاهم بحالهم بحال ضباط الصف، وهاد الاخرين كيرفضوا الامتيازات اللي باغينها الضباط. وعلى اقل حاجه كان الضباط كيجبدوا ديك الهضره ديال حنا رؤساء عليكم، وكيردوا عليهم ضباط الصف داكشي كان قبل. دابا كلنا محابس، واللي كيطبق علينا كيطبق عليكم حتى نتوما. في تازمامارت ما كاينش فرق بين القراد ولا العمر، واخا جهنم كحله ولكن على الاقل متساويين كاملين بحال نهار الحساب. ولكن هاد النظره كانت غالطه. مع الوقت تمييز بين الناس ما غاديش يطير. الكارديانات اللي تا هما ضباط الصف تعاطفوا مع محابسيه من نفس القراد ديالهم، ولاو كيعيطوا ليهم بسمياتهم. اما المحابسيه الضباط كيعيطوا ليهم الكارديانات غير بالنوامر. انا كنت اسبيرو مرشح ضابط، اداريا كنت ضابط صف، ولكن عندي شي حقوق ديال الضباط والاحترام ديالهم. كنت بحال البراد الميزان بين جوج ديال الجروبات. ما كنتش كبير مقارنه مع ما كبر مني، بحال الحشاد اللي تيعقل على الكاميوات البخاريه. وما كنتش اصغر واحد حيت كان معانا بوحيده اللي ما كيعقلش على محمد الخامس فاش رجع من المنفى. كنت كنخبي فكاري الكحله وما كنقولهاش باش ما نصدمش الناس اللي متفائله بالزايد. يقدروا يقولوا لي انت ما عندك ما تخسر، سوا بقينا في الحبس ولا خرجنا انت راك مضروب بالمؤبد. يمكن ما فراسهمش باللي ما دام كاينه حياه فراه كاين امل. وحتى انا كنتسنى في شي معجزه فوقاش توقع. طلعت لبرا ديال التحدي كونتر الموت اللي حلفات حتى تجيبنا الارض واحد مور واحد. على قبل هاد الشي كنت من الناس اللي بغاو نتورغانيزاو مزيان ونديرو شي بروغرام يلتزم به كلشي، السقيل في الوقت ديال لاسيست حتى حد ما يدوي ولا يتكلم، حتى يبرح واحد فينا بالوقت ديال الفياق. البراح تيكون واحد كان اختاروه كل مره بالنوبه. ممنوع تبرز الناس بالليل الا في الحالات ديال الضروره. في الاول كاين اللي ما حملش هاد السيستم، ولكن شويه بشويه بدا بنادم كيوعى بالريسك اللي عليه وعلى خوتو. حيت داك التشيار د الهضره بلا وقت كان تيفرعنا ديال بصح في هاد الظروف. كنت مقتنع باللي الهدف من هاد الرميه اللي رماونا في الانفرادي كان مجمر تيطفي بنادم من الداخل على عافيه مهيله.
نهار يسالي المدة ديالو يخرج للزنقة واحد آخر، الميموار ديالو تمحات وحطو بلاصتها بلاكا مكتوب فيها بنادم تايب متجن ومروض، وزيد عليها مزعزعة من الفوق. فصل الشتا كان راخي دقو علينا، الباياصة اللي كان نعسو عليها ولات بحال شي طرف ديال الثلج، وما بقاو دوك المانط كيقضيو غراض مع هاد الجو. زيد على هذا الماكله اللي ما كتنفع في والو، والروايح النم والاكسجين طايح. هادشي كامل خلى حياتنا صعيبه وكتطلع في الراس. قررنا باش نقادو البروغرام ونديرو الخاطر لكل شيء، سويعات للناس اللي باغيين يشدو الحتيت ويتناقشوا. نهار الجمعة كنا كنجبدو المواضيع ديال الدين البلاد وكنقراو القرآن مجموعين لحد خلينا للضحك والتسطيع. كل واحد فينا كيغني ولا كيعاود القصص والخبير. كنحاولوا ننساو اللي جاري لينا. وداز العام الاول في تازما مارت، بنادم كيقاوم باش يبقى في الحياة. بديت كنولف الوضعيه، واخا ما عمر كان تيطيح لي في بالي باللي بنادم يقدر يولف على شي حاله بحال هادي. وكيف ما تيقول المثال، الزمان كيتقى بالصم. دازو شهور وحنا على هاد الحال، فران في الصيف وثلاجه في الشتوى. واحد من الخوت ما صبرش لهاد المعاناه وبدا كيهلوس. الظلمه كانت كتزيد ليه في المساوس والوحدانيه كتشرقو من الداخل. بدا كيحماق فاش تهلوسات عنده الدعوه، ولا كيصحاب ليه باللي معاه شي حد في السيلون. كيتخايل مو اللي كانت عزيزه عنده بزاف في جنبه، وبعد المرات كيتخايل مراتو ولا بنتو. فاش كنسولو علاش كدوي بوحدك كيقول لينا راه مريح مع الضياف، ولا كيشرب شي كاس اتاي مع فاميلتو. بعد المرات كان تيطلق شي غوتات العفو الله، ولا كيقرا القرآن بصوت عالي. هاد خونا هو اليوتنو محمد شمسي، بيلوت تحكم عليه ب3 سنين في القضية ديال الطيران الملك في 72. واحد النهار بقى كيغوت بزاف، كيطلب ويزاوق فمو باش تحن عليه وتصوفيه. شوية سكت على غفلة. الغد ليه فاش حلو عليه الكارديانات لقاو مول الامانه دا امانجو طايح الارض وسط ضايد الماء. زبطيه كيف ما ولداتو مو النهار الاول. شاد في ايديه سطيله خاويه وعيني خارجين. نهار 22 فبراير 1974 كان يوم ديال الحداد عندنا. مشى فيه واحد من الخوت. على ما كيبان ان خونا شمسي بقى كيقطر بالعرق بقوة الغوات والروينة، والتعرى وكب على راسو الماء متلج فهاد الجو بارد، وعليها طاح طيحة وحدة ما عاودش الناض. مدير قال الكارديانات يدفنوه في الساحة ديال الحبس. شمن دفين قول لاحو في الحفرة وصافي. ما غسلوه ما كفنوه ما صلاو عليه ما تالعبه، قبروه كيف ما كتقبر الكلاب المسعورة. مشى خونا محمد شمسي وبقات سميتو مطبوعة في قلوبنا. من مور هاد المصيبة بزاف ديال الخوت صحاب لهم باللي الوضعية غادا تحسن، ولكن العكس اللي وقع. تكرفصات الحالة من قاع الجوايه، الصحة الماكلة المورال كل شي مقتول. الموت ديال شمسي زعزعنا وخلانا كان نساطحوا الأسئلة في دماغنا. كيفاش واحد سبورتيف صحيح وفصيح تسالي حياته بهاد الشكل؟ كاين منا اللي قال باللي سيت السطا، كاين اللي قال باللي يمكن كيسمو فينا بشوية فرضية ديال الميكروب ولا شي فيروس ضربو، حتى هي كانت مطروحة. زيد عليها واحد اللي قال لينا راه يمكن كان ضربو شي جن.
قضية ديال التسمم برزطات واحد صاحبنا بزاف، عبد السلام حيفي، اللي بدا تا هو شاد طريق التسطيع. قال لجارو اللي مقابل معاه باش يضرب على الكارديانات فاش يكونوا كيفرقوا الماكله، لا يحطوا ليه السم في الطبسيل. سولو جارو قال لي علاش غادي يديروا لك غير انت السم بوحدك وما يديروش لواحد اخر؟ جاوبو حيفي داروا السم لشمسي حيت هو ليوتنو وانا عندي نفس القراض بحالو، ودابا جا الدور ديالي دير داكشي اللي قلت ليك وحتى انا نقابل التبصيل ديالك. هكا بدا خونا العزيز كيخطوي في طريق المعاناة اللي غادي توصلو للتفرويح. الشتوى طيرات حياة شمسي من فوق الارض وطيرات مع العقل خويا حيفي. البرد كان كيشطحنا صحة، البندير كان شادو لينا الفك السفلي مع العلوي فريتم كيسطح السنان ما بيناتها. غالبا ما كنا تنقراو القرآن بالجهد ولا نغنيو بصوت عالي، لا علا وعسى يدفيونا صواتنا في هاد الفريقو. مع الوقت ولات الشتا كتدخل علينا حتى للسيلونات، كاين اللي هجمات ليهم على الفراش والباياصة. كنت من الناس اللي عندهم الزهر وما فزقاتش باياصتهم، ولكن الارض كامله عمرات لي بالما. كاين من الخوت اللي بقى مقرض الارض في شي كوان كيتسنى تصحى الشتا وتطلع الشمس باش تبخر الماء فوق السطوح. واحد الليوتنون في الطيران سميتو الزموري كان مسكين فوق ما صبات الشتا كيضل واقف حدا الطواليط، البلاصه الوحيده اللي ما كيقطرش فيها السقف. دوز ليالي كحلاله وعليه غطاه كيترعد وكيتسنى الصباح باش ياخد كراطه عند الكارديانات يجر داك الماء على برا. شحال طلبهم باش يحولوه لسيلون اخر وما عقلوش عليه. قال لهم اودي قولوا للمدير يقاد لي غير السقف وخليوني هنا. الخوت كاملين بداو كيحتجوا باش الاداره دير شي حل معانا. الكارديانات اللي تا هما كيعوموا في الماء في الكولوارات وصلوا الهضره للمدير، ولكن تا حاجه ما دارت. الوعود الخاويه بلا ما يقادو حتى زمره. كان خصنا نتسناو 10 سنين باش يصلحوا لينا السقف. ربي كبير. بقى البرد كيحفر لينا في عظامنا حتى للسلسول، زيد عليه الجوع اللي فرتك لينا مصارنا. فاش كيجي الصيف البخوش كيدير فينا حاله، البق والبرغوت كيحلف عليك لا نعستي. شبعوا من الصنف الدم ديالنا. طوبات كانوا عاطينا غير الدوران في الكولوار، غادين جايين كيقلبوا على شي تفرتيته يطفيو بها الجوع. كانت كتمرضنا حيت بسببهم كانوا الفاع كيجيو يقلبوا، واللي ساهل عليهم باش يدخلوا للسيلونات من تحت الباب ولا من الشقات اللي في السقف. لا مشات تا عضاتك شي لفعه الصحراء تكرمك في بلاصتك. زيد على هادشي العقرب الكحل اللي كان كيهرب من الحراره وكيجي عندنا يقلب على سراق الزيت. بزاف البخوش كنا كنخليوه يعيش بيناتنا غير باش يطاكي علينا الدق ديال البق. ما حناش بوحدنا، معنا البخوش في قبرنا. قانون الغاب اللي كان حاكمها ورحمته كنا شادين بلاصه تحتها. فاش وصل غشت 1974 كان المفروض يخرجوا 3 د الخوت حيتاش تسالات المده باش تحاكموا واللي هي 3 سنين. جا النهار اللي تسناو هاد المده كامله، ولكن تحد فيهم ما خرج. الكارديانات بقاو عاطينها للكذوب حكا راه السبب اداري وكنتسناو الاوردر من الرباط. تسناو وتسنينا معاهم سيمانه شهر ما كاين والو. جات واحد اللحظه مور سنين وتقطع الحبل د الامال. ما يمكنش يطلقوهم حيت غادي يديروا لهم فضيحه في العالم، واللي فراس الجمل فراس الجمال. داكشي علاش ما طلقوا الصراح ديال التاحد باش نكونوا فاهمين.
التعذيب ديال المسجون حاجة مقودة لا إنسانية، ولكن تحبس واحد صحة وتعذبو وتكرفص عليه وهو ما بقاش مشدود بقوة القانون حيت سالات المدة ديالو، هادي راه ما يمكنش. الدماغ د بنادم كيهز الراية البيضاء عليها. فهاد الصيف جا الدور على كينات محمد، سيرجون في الطيران، ولد سيدي سليمان. كانت المعدة كتعطيه الوجع وطاح مريض لصق في البياصة، قلات الماكلة ديالو حتى نعاد مات حيت ما بقات عنده شهية. وكيف ديما وصلات الخبار للغارديانات وما داروا حتى وزة. كل صباح كان كيطلع عليه الغارديان وفي ايديه البيل كيضرب عليه ويشوف واش مازال خونا في الحياة ولا ودع. كينات جر معاه وجاعو لمدة ديال 4 شهور بلا عوين، ويوم على يوم كان تيغرق في ضاياد الموت، كيتألم بلا ما يغوت ولا يصدع الدنيا. كان كينادي على باه مو ومراتو. بقى على هاد الحال حتى طفات روحو النهار الأول في ديسمبر 1974. وبحال خونا شمسي داروا ليه لواوه في شراوطو المسخين بكل ما هو ليكيد كيخرجوا البشر ولاحوا في حفرة. بغيتكم تعرفوا واحد القضية، في تازمامارت ماشي الموت اللي كانت خالعانا، ولكن المعاناة اللي ما عندها هدف. علاش غادي نعاني وإلا كان الموت محتوم علينا؟ كتاب لي من بعد وتلاقيت بمرات كينات في 1993 ولقيتها ما تزوجاتش، بقات كتسنى فيه يرجع. العام ديال 1974 كان كارثي بكاع المقاييس. العام اللي موراه ما مات حتى حد، ولكن زاد تكفسات الدعوة. كتروا علينا الغارديانات بالعقوبات، السبان، الضرب، سخسخونا مزيان. غادي نزيرو ليكم الفيس حتى تركعوا لينا. هادي وحده من بزاف الهضره اللي طيبوا لنا بها ودنينا. واحد النهار حيفي اللي تسطى مسكين يغفل الغارديانات في التفراق د الماكله وخرج للساحه. كان باغي غير يشم شويه د الهواء وضرب فيه الشمس. تبعوه الغارديانات كيجريو موراه، هو معلق عليهم وكيضحك كيصحاب ليه مقصرين معاه. فاش شقمو عض واحد الغارديان من دراعو وضربوا هاد الاخر بالشطابه شحال من مره. وخونا عبد السلام مسكين بقى كيضحك، ما تكالما حتى ربطوه ورجعوه للسينون. واحد الغارديان ما كيحمل حتى واحد فينا دار في هذاك المعضوض وقال ليه علاش ما قتلتيش؟ ما عندك مناش تخاف، حنا نشهدو معاك. الغلطه ديالو ما كانش خصو يخرج من السيلون، كان خصك تقتلو، راه هادشي اللي يصلح مع داك الحمق. هاد الكارديان ديال الذين سميتو سعيد، وبزاف اللي كانوا كيعيطوا ليه مولاي سعيد حيت كان طالقه عليهم باللي راه والي من الاولياء ولا ما نعرف. ودي كان باغي يقتل الحمق ما مسؤولش على فعاله. وحتى من بعدو نعاود ليكم عليه حيت هاد القتال خصو حلقه غير بوحدو، على عكس الكاشو عندنا اللي كان منظم بالبروغرام اللي درنا. الكاشو الثاني كانت فيه الفوضى، وهذا الشيء لعب دور نيجاتيف على الناس اللي تما. البروغرام عندنا كان تيبدا مع التعويقات الفروج والاذان الصبح، موراها كيبدا مولا نوبه يقرا شي ايات من القران وتيختمها بدعوات لخوتنا كاملين. مورا الفطور كنتعلموا الدروس القرآن، كنتبعوهم باللغات بلا ما نساو البوز اللي كناخدو واللي فيها تقدر تدوي مع جارك. هاد البوز اللي كناخدو كانت ضروريه سيرتو ليا، كنت كنحاول نتفادى العيا
كنتبع مع الدروس د القرآن صافي. اما اللغات ما عندي ما ندير بيهم وانا مضروب بالمؤبد. ولكن من بعد غادي ندم على هاد الغلطة اللي درت. مورا الغدا ديال والو كنرتاحو شويه، لا سيست، القيلولة المقدسة اللي كانت ضرورية حيت صحتنا كانت واكلة الدق وكنا خايفين لا يطير لينا الفريخ تا هو. ساعتين كانت كافيانا فيها. من بعد كان كل واحد بالنوبة تيعاود لينا شي فيلم فايت شايفو، رواية قراها، مغامرة عاشا، ولا شي قصة حضر ليها. النكات كانت تا هي داخلة في الحساب باش تدخل واحد الجو زوين في قلب الكاشو عندنا. مور العشاء اللي غالبا كتكون جبانية ديال لي باط، كيبدا الحديث بيناتنا مسموح به حتى 10 د الليل. موراها كل شي كيسكت، السقيل في الكاشو حتى الفجر. الحاجة اللي كانت زوينة بزاف هي هاد الجو ديال الاحترام وبنادم فاهم مزيان. كل واحد فينا التزم بهذا البروغرام، واخا كاين اللي ما كانش يقدر يرتاح في النعسة مور الغدا بسبب الكوشمارات اللي كانت كتبرزط شحال من واحد فينا. تا واحد ما دار العصا في الرويضة باش ما يصدعش الاخرين فاش تيكونوا ناعسين. كان صعيب يديني النعاس بالليل وسط صوت المرض اللي كيتألموا، غوات النايمين اللي كيطيحوا في الشبكة د الكوشمارات. الأغلبية فيهم كيطلبوا من الوالدين عيالاتهم ولادهم يعاونوهم. ما كانش سهل تسمع الطليب والرغيب والمزاوقة داد الخوت. صراحة صعب توصف هاد الحالة. تخيل راسك معانا في السيلون وبصحتك كاع نعطيك هاد الورقة ونزيدك ورقة أخرى هي شبعان ومالي جوفك، ندير معاك المزيان من الفوق، نبدل ليك البايصة بناموسيا مخيرة. مرتاح مزيان؟ ايوا سد عينيك، يلا كتجي تسدهم كتبدا تسمع جارك كيغوت وكيطلب فلم الحنينة بالدموع باش تجي تخرجو من هنا. باه كيزاوق فيه باش يصبر، ومراتو باش تهلا في ولادو اللي ما كراش يعنقهم قبل ما يموت. باياش غادي تحس. تهلاو اخوتي.